السلام عليكم خاوتي احبابي، جيتكم بواحد الحكاية ومنها رسالة، منها message باغي نستفيدوا منه، فيه فايده. كاين واحد الراجل يتمشى يتمشى، يمشي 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 يمشي، يتلاقى مع واحد اللفعه حاصله تحت حجره، بغى يسلكها. سلكها، كي سلكها نوضت اللفعه، قال له شا كاين؟ قالت له نلقاك. قال لها الخير كاع اللي درتو فيك وسلكتك تلتقيني. قالت له راني حالفه اللي سلكني نلتقو نلتقو نلتقو، ما كاش لا تقاتك لا تقاتك اليوم. قال لها احبسي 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 نتفاهموا. قال لها نمشوا نشوفوا ثلاث حيوانات نسقسوهم، إلا جاو معاك صح ولا جاو معايا صح، أنا تحكم علي ولا نحكم عليك كما حبيتي، معليش نمشوا. مشاو راحوا يمشوا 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 يمشوا، يتلاقوا مع البقرة، تلاقوا مع البقرة. قالوا لها نحكوا لك حكاية. قالت لهم تفضلوا. قالت لهم قال لها يا ودي راني لقيت اللفعة حاصلة تحت حجرة سلكتها ومن الخير حبت تلتقني. قالت لهم احبسوا احبسوا نحكي لكم حكاية. قالت لهم احكي لنا. قالت لهم البقرة كاع البقرة راكم تشوفوا فيها وتعبي ونتعب مع الحليب ونحلب ويشربوا الحليب ومن بعدها كاع الخير تاعي هذا ومع التالي يذبحوني، هاو الخير ما بقاش. قالت له التقيه التقيه صح. قالها راح مشى، مشاو للزوج، يمشوا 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 يمشي يمشي يمشي، تلاقى مع الحمار، تلاقى مع الحمار. قالوا الحمار نسقسوك. قالوا دير انا سقسينا قبل عندنا مشكل. قال لهم تفضلوا. قالوا يا الحمار تلاقيت مع اللفعه حاصله وسلكتها، كي سلكتها بالخير قالت لي نلتقك. قال لهم نحكي لكم حكاية. قالوا تفضل. قال لهم كاع الحمار تشوفوا فيا حمار نتعب والسخانه والبرد ويشرجوا فوقي القش والسعف وديما ديما تعبان يحملوا فوقي ديما تعبيني، ومع التالي ينكروا الخير نكرين العشرة يضربوني ديما يضربوا فيا. قال لها التقيه. راحوا مشاو. قال لهم التالي، قال لها التالي ثالث، يمشوا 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 يتلاقوا مع الذيب حبيبنا، الذيب ذيب الغابة، الذيب مقيل في الغابة. قالوا الذيب نسقسوك. قال لهم مرحبا، واش تسقسوني ياس؟ قالوا يا ودي الذيب رانا نسقسينا بقات لنا التالي نسقسوك. صارت لي قصة مع اللفعه لقيتها حاصله سلكتها، كي سلكتها قالت لي نلتقك. قال لهم احبسوا احبسوا. قال لهم انا ما نامنش، قال لهم انا كاع ما نامنش، عمري لا نامن في عبد ما نامن هوش كاين. قال لهم لازم تديروا قدامي تجربه قدامي، تعاودوا لي الفيلم قدامي، تعاودوه جديد، الجدية تعاودوه جديد، لازم كما هو تعاودوا لي فيلم نشوفه ومن بعدها نقول لكم. اي اللفعه قالوا له صح. اللفعه رقدت اللفعه وحط فوقها الحجرة كما حصلها، كما كانت حاصله، حصلها بالحجره، حط فوقها الحجرة حصلت. قالوا ذيب، قالوا لقيتها كما هاك، قالوا لقيتها كما هاك، قالوا خليتها، قالوا خليها كما لقيتها، قالوا لقيتها كما كنت سلكتها. قالوا هذا اللي نكرت العشرة، قالوا هذه نكرت العشرة كاع الخير اللي درتو فيها وسلكتها وجاي تسقسي. قالوا الخير كنت، قالوا خليها كما هاك، خليها. قالوا الخير ما بقاش، خليها كما هكذاك. قول لها خرجي وحدك سلكي روحك، سلكي روحك. هذه عبره للناس اللي تدير الخير، يقول لك دير الخير وتجاهد فيه، الخير في وقتنا وتجاهد فيه، الخير صعيب باش تديره وتجاهد فيه. نعم، هذا نكر العشرة ما يصرالو اللي يدير الخير. انسان يدير الخير بصح يعرف باش يدير الخير، يعرف باش يدير الخير، الخير عندو بلايصو. كاين اللي داروا الخير باصاو راح مستقبلهم، فهمت؟ رجعوهم ناس، رجعوهم ما يسواوش، ناس رجال ورجال. كاين اللي دار الخير ضحى به، فهمت؟ كاين الخير بطو، فهمت؟ الخير راه انواع، يدير الخير الانسان بصح يعرف باش يدير الخير، خاصة في وقتنا هذا حاليا. ها شفتوا القصة كيفاش صرا مول الخير؟ هذه راها واصله في وقتنا. خاوتي دعموني خاوتي وربي يحفظكم، وتحيا الجزائر خوتي.